خواتاتي خوتي، اليوم اختي خالاتي، شنو وجدتينا اليوم؟ درت لهم العشاء. درت لنا العشاء. خوتي كلكم معروضين. شنو درتي لنا العشاء؟ اللوبيا. درت لنا اللوبيه. اجي تشوف اللوبيه. يا اختي كيما حليت على les cocottes راني نعمر معاك. درت لهم اللوبيا. اللوبيه. هم اللوبيا مع الدجاج والبطاطا والزرودية وما شهيتك فيها يا اختي. البطاطا والخيزو والدجاج، هذه ماشي لوبيه، هذه راه الدواز باللوبيه. جات كي العسل. لا لا، بصح كي العسل كي العسل، ولكن ماشي العسل ديال النحل، العسل ديال الدبان. درت لهم تما شوية سلاطه فلفل حار واختي، وهنايا غادي ندير لهم اللبن. كيفاش؟ عاودي، شنو غديري؟ اللبن. اللبن؟ اللبن اللوبيا؟ ها ويلي حي، انا ريح حي. هاد العشاء naturel يا اختي. شنو هو هاد العشاء مالو؟ naturel يا اختي. لا لا، naturel naturel، شميت ريحته من هنا. 100% يا اختي. انا لو كانت تقعدي معايا غير سيمانه تولي قد البقره. سيمانه كامله؟ لا لا، شانا اختي توتي، نقعد معاك نهار صيفطيني السبيطار. تمشي لداركم قد البقره، ما نكذبش عليك. لا لا، غير كذبي اختي توتي وما ديريش هاد الحالة هادي. تجي تعيشي معايا، مرحبا بك والف مرحبا. يلا هي شهيتكم، سمحوا لي و bye bye عليكم. شوفوا لي الجمالية ديال المنظر، داكشي كي كيبان. هادي باينة قالوا لي هاد الدواز باللوبيا ديك الخضرة هي مشات دارت الكارمه.